عليكم. السلام. راك دير marcottage في ال ficus هذا؟ Oui، راني مع ال marcottage. Ficus، واش من ficus؟ Ficus؟ Ficus، كاين ficus بن جميلة، كاين ficus هاواي. تما هنا قطعتها. Oui. حتى وين العين؟ هذيك العين. هذه العين، من تخرج العرق. وكا كنت وجدت نتايا la tour، كنت هاي la tour هاي مشمخة وبيتها. كنت مبيتها ليلة كاملة. بنعصرها شوية هكذايا. Ah bon. نعصرها D'accord. شوية هكذايا، خلولها شوية ما هكذاك هكذا. وتجيب نيلون. نيلو هكذا، نديرو الخيط هذا باش نغطو هكذا. الرافية. الرافية ها. ها. هكذا نزيروها ونديرو يدنا هكذا باش يبدا يجي داير عليها كاع. وين درنا الخاتم هذاك، ها وندير يدنا منا هكذا، منا هكذا، من بعد هكذايا. وهذا ال marcottage نفس الطريقة مع الشفليغة مع ال marcottage كاع كاع كيف بطريقة وحدة. يديروه même البخسيس. Même الرمان. البخسيس، الرمان. زيد وشنو تاني؟ بزاف الشجرة كاع، الشجرة كاع ficus تاع والقارص يديروا لها. قارص، يقولوا انا ما سيتهاش، يقولوا ال marcottage ينجح، بصح الحمضيات كاع تلقام. لازم تلقام الشجرة باش تخرج. Il vaut mieux نلقموها. Parce que شجرة حمضيات ولا نقولوا تاع fruitier راح تمد لنا الفاكهة، هي لازم تتلقم باش ما تقعدش capable، نقولوا زعما شغل الا ما تلقمتش. شغل كي دير marcottage الشجرة عارف برك اللي يتبدل. الا ما تلقمتش c'est-à-dire تقعد حرطانية، وحرطانية يجي الحب تاعها ضعيف. هاي ها. وكيفاش تخير العرف؟ كيفاش تخير العرف؟ العرف اللي يعجبك هادوما كيفاش تقدري ديري الرقاق هذا، بصح الرقاق هذا نقولوا شوية fragile. كيما نقولوا هذا كون ديري له خاتم هكذايا، déjà هو صغير. تواسيها يطرطق، نعم، حتى وتنجح لك تروحي شوية هكذا تعاودي تولي تلقاها مطرطق. Mais خشين هذا. C'est-à-dire تتكسر. تتكسر، راه انت ديروا له هذه. تزيد تورينا واحدة أخرى. واحدة أخرى هاي. صافي تخير بين وين تكون العين. اي والله. وكاين اللي يخيروا وين ما تكونش العين، كل واحد و la méthode تاعو. هي لازم العين. دوك هذاك العرق وين يخرج؟ دوك منا تخرج الشطبة. حنا وين هذه نحوها ثم تخرج العرق. هذه راني داير لها زوج عيون. مليح كي يكونوا فيها زوج عيون. Bien sûr. تما لا فشل واحد يروح ماشي دوك فيها. عيون في زوج قراب، ديريهم في زوج، تقدري ديري وحدة ثاني، وحدة منا وحدة منا. تما التراب على حسب يدك برك، ما تكثرش. ما تكثرش، على حسب المطرب. كي يكون خشين، شوية تكون بولة شوية كبيرة. كبيرة، وكي يكون صغير صغيري. تقدري ديريهم كاع la taille وحدة. وش هي الفايدة تاع ال marcottage؟ انها توجد لك شجرة واجدة. واجدة، c'est-à-dire نقولوا ما تصبرش عليها. من نهارك عندك شجرة. صح، هادي ما تستناها شوية. عندك اللي فيهم العروق هنايا. تسنى غير ما بديت، غير ما بديت. شحال تستنى؟ شهرين؟ Non، 15 jours، 15 jours تكون مواسيه. شو هذه كيفاش نواسولها؟ ها باش نزيدو نزيروها، نقولو زعما يكون فيها ال vide لداخل، نواسولها هكذا. شوف ها شتي باش نشدوها منا هكذايا. دوكا ها نطلقوها كاع، هاي normal. هاي تما تستنى غير تربطها. ايه ها. 15 يوم، 15 يوم تغرسيها. عندك 15 يوم، 20 يوم واجدة. خلاص، كي توجد نعاودو نولو ونشوفو. Bien sûr، ها. يعطيك الصحة. لا مزية. وان شاء الله في 15 يوم نعاودو نولو ونشوفوها. كاين عندك كيش هنايا صافي sur l'hibiscus درت plusieurs marcottages. تما même l'hibiscus اللي وريته لكم هذيك الخطرة نديروا له تقنية ال marcottage اللي هو الترقيد الهوائي، ياك؟ Oui. Voilà. تما هادي نهار تنحي لهم تقعد هكاك، ما تقعدش الشجرة، تقعد شغل. واش دوك؟ شغل تقطعهم كاع من فيها تما، يعني نحي لها النيلو ونغرسها. ما لازمش تبوجي، ما تبوجيش حتى يمشي العرق. كي يمشي العرق خلاص خلاص. هما كاع نفس الطريقة، نفس الطريقة. نفس الطريقة. ال marcottage عنده طريقة وحدة. وحدة. OK، la prochaine fois ان شاء الله، ان شاء الله la prochaine fois.